Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je vous présente l'astuce incontournable et indispensable pour le développement de votre chaîne YouTube au niveau de nombre ديال السوايع ديال المشاهدات نتاع la chaîne تاعكم. Mais il faut signaler mais il vous faut واحد الايميل اخر، ماشي هذاك الايميل باش حليتو نتوما لاشين يوتيوب تاعكم باش تكونوا واحد ان انفيتي ou bien un externe ou bien c'est-à-dire une autre personne تبانوا اليوتيوب comme une autre personne اللي تتشوف لاشين تاعكم. نمشيو دابا لابليكاسيون، تنطلعوا البلاي ستور. il te faut simplement aller بلاي ستور. كيفاش نطلعوا البلاي ستور؟ تنديروا recherche UC browser turbo 2020 il s'affiche comme ça avec واحد هاد ليكون هذا. كيفاش نكون عندنا هاد ليكون هذا parmi les propositions اللي طلعوا لينا. و je crois si je me rappelle bien يكون هو الاولاني نيت في لي بروبوزيسيون. تنديرو انستالي، تنسينو حتى تتانستالا، تنديرو اوفغيغ. تتافيش عندنا واحد اون بواط دو ديالوغ جديده فاش كاين يوتيوب، فيسبوك، جوجل، انستغرام وتويتر اكسيتيرا. نضو البال لتحت اون با ديكرون ادروات عندنا 3 تري. هاد لي تري هادو تنكليكيو عليهم، تتافيش عندنا لا بواط دو ديالوغ اخرى. تنمشيو لهاد ليكون هذا انكونيتو. هاد انكونيتو تنكليكيو عليه. كنكليكيو عليه هادوك لي طري تيوليو زرقين، سكيفي ان لابليكاسيون عندنا الي بريت ا اوتيليزي. ملي تكون هكذا الي بريت ا اوتيليزي تندخلو اليوتيوب ديريكتومون من لابليكاسيون. شتو كيما عندي انايا، عندي يوتيوب، عندي باش داخل انايا اليوتيوب داخل بواحد السميه اخرى. لا فوالا ماشي هادي، داخل بام. تندير سيبل غوشيرش اللي سنت مازيغت طلع عندي، تنخليها. ملي تدخل تمشي الفيديو ديريكت اللي بغيت نتفرج فيه، تنديرو تنحطو ها هو خدام. ماشي هذا هو لوبجيكتيف هو نلونسي 10 لي فيديو ولا 7 ولا 10 ولا 20 ولا 15 يتقراو اون باراليل. كل فيديو تكون عنده ساعة، 5 سوايع، نص ساعة، ربع ساعة. تنجمعو داك لو نومبر ديال لي زور، تنشوفوهم في ساعة راه خدمنا هاد يوتيوب هاد لابليكاسيون ساعة، تنجمعوهم تلقاو راه تفرجنا 20 ساعة. اوكي، تنمشيو لتحت باش ناجوتيو واحد الفيديو اخر. هاني ماركت لكم البلاصة، تنكليكيو عليها، تطلع عندنا هاد لابواط هادي. تنمشيو لتحت او ميليو تكون عندنا هاد بلوس هذا، تنكليكيو عليه. تعطينا عاوتاني ديك لابواط دو ديالوغ الاولى. الفيديو الاول اللي تلونسا راه صافي تتقرا. تندخلو عاوتاني ليوتيوب، تنديرو لا ميم شوز ريشيرش اللي سنت مزيان. عطينا لي فيديو اللي عند اللي سنت مزيان، تندخل لهم اول تجربة لي في قراءة القرآن برواية ورش النافع. نديرو لا ميم شوز، ندخلو لهنايا، تنكليكيو عليه، تعطينا لا بوسيبيليتي باش ناجوتيو نوتر فيديو تقرا عاوتاني اون باراليل مع هاد الاولين. هادو الجوج الاولين هنايا بلوس.
تنكليكيو على هاد بلوس هذا، تعطينا هاد لابواط دو ديالوج، تندخلو ليوتيوب، نديرو لا ميم شوز انسي دي سويت. إلى تمازيغت نلونسيو هاد الفيديو، تقراها هو، تنمشيو عاوتاني لهنايا نديرو هكذا. تيكون عندنا 3 الفيديوهات تقراهم باراليل. On suppose يلا شوفوا دابا on suppose que le premier عندنا ساعة، le deuxième ساعة، le troisième ساعة. هاد لي 3 فيديو نخليوهم يتقراو ساعة. شحال المجموع؟ 1 زائد 1 زائد 1 السوايع في ساعة. نزيدو الرابع هكذا هو تتافيشي عندنا هكذا. نديرو لا ريشيرش إلى تمازيغت، نمشيو هكذا. عيد ميلاد pour une belle fille qui s'appelle Lina, une charmante fille, une petite fille avec عيد ميلاد سعيد. On l'espère joyeux anniversaire, plein de joie et d'amour pour aujourd'hui comme pour demain. ونخدمو هكذا الفيديو، نمشيو لا ميم شوز، ناجوتيو لا 5e فيديو، ونديرو يوتيوب et ainsi de suite. Mais n'oubliez pas, mais le dernier vidéo اللي غيتلونسا في l'application تخليوه هكذا يتقرا هكذا باش ما تفيغولي ليكم التليفون، فهمتي. يتقرا. راه دابا عندنا 5 لي فيديو تيتقراو باراليل. اون سوبوز ان كل فيديو فيها ساعة، يتقراو كاملين في ساعة هي 5 سوايع، كل ساعة 5 سوايع. نديرو 10 كل ساعة، كل ساعة 10 سوايع et ainsi de suite. Je vous souhaite bonne continuation, bonne chance et n'oubliez pas ديروا لنا واحد جيم، واحد سبسكرايب et واحد بارطاجي باش نخدمو اونصومبل، نستافدو اونصومبل. اللي عنده شي حاجة جديدة